السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا البودكاست جديد. اليوم غادي نهضروا على لا رو د لا في. تقدر تلقاو كاع لي بودكاست sur la page Facebook de l'artisan de la réussite. معكم وديع. Alors, c'est quoi l'objectif ديال هذا البودكاست؟ l'objectif ديال هذا البودكاست هو c'est pour répondre aux gens اللي كيتسائلوا هذا النوع ديال التساؤلات. واش نجحت في حياتي؟ واش انا تلفان؟ واش انا عارف راسي فين غادي؟ واش انا غادي في الطريق صحيح؟ واش انا عندي اون فيزيبيتي كلير على كاع لي زاسبي ديال حياتي؟ La roue de la vie, c'est quoi? C'est un outil de coaching, c'est un outil de coaching très puissant اللي بزاف ديال لي كوتش كيخدموا به باردون. لوبجيكتيف شنو هو غادي نحاولوا نردوه فاسيل بحيث اي واحد يقدر يجي ويستعملو في دارو بوحدو بلا ما يتعاون مع حتى شي حد. لا غود لا في سي كوا؟ لا غود لا في هي عباره على واحد 8 ديال لي دومين، وهاد 8 ديال لي دومين هما اهم لي دومين اللي عندنا في حياتنا. كاين الكوتي بروفيسيونيل، كاين الكوتي ديال الفلوس، كاين الكوتي ديال السوسيال، كاين العائله، كاين سبيريتويل، كاين الصحه، كاين ديفلوبمون بيرسونيل، وكاين لومور. وهاد لا غود لا في فهاد 8 ديال لي دومين كتقول بانه اوجوردي لا فري ريوسيت شنو هي نكون ناجح في لي دومين ب8. النجاح ماشي هو نكون ناجح في الدومين بروفيسيونيل بوحدو، لا، النجاح هو نكون ناجح في هاد لي 8 ديال لي دومين المهمين كاملين. ولكن امبوسيبل تكون ناجح فيهم ب8 كاملين، ما يمكنش. لانه كما كنقول واحد مثلا مغربي عندنا حنا اللي كيقبض باليمن راه كيعطي باليسار. الا كنتي جايب 10 على 10 في الدومين بروفيسيونيل كون متيقن بانه واحد من هاد لي دومين او لا كاع هاد لي دومين راك ما ناجحش فيهم. الوغ اون فا اكسبليكي سا بشي شويه ديال الديتاي. غادي نبداو بالكوتي بروفيسيونيل. الكوتي بروفيسيونيل غادي نجي وغادي نتسائل وغادي نقول واش الخدمه اللي انا خدام عجباني؟ واش هاد الخدمه هي اللي كنت كتشهيت نخدم فاش كنت صغير؟ واش لي كونديسيون فاش انا خدام عاجبيني؟ واش انا غادي في لو دروا شومان؟ كاع التساؤلات اللي عندهم علاقه بالدومين بروفيسيونيل غادي نجي وغادي نطرحهم على راسي وغادي نحاول نلقى لهم اجابه. غادي ندوز ان دوزيام بوين اللي حتى هو امبورطون، سي لا جيستيون فينانسيير. مزيان، لا جيستيون فينانسيير شحال من واحد غادي يجي وغادي يقول انا ما كنربحش فلوس بزاف، سي ان دومين اللي كي مانتيريس با. Je vous dis non. La gestion financière, peu importe شحال كتربح، كنتي كتربح 1000 درهم ولا 10000 درهم ولا 20000 درهم ولا حتى 10000 درهم، فاش كيكون الانسان عنده اون فيزيون بارابور للفلوس كتكون عنده هذيك لا فيزيون ما عندها حتى شي علاقه بشحال ديال المدخول. انا غادي نعطيكم ان اكزومبل تري كونكري اللي غادي نفهموه. الناس اللي كيكونوا يديهم متقوبين، العباره على هذا الروبيني هذا اللي كيسيل نقطه بنقطه نتقوب هذا الروبيني، سواء انا عطيته 5000 درهم ولا عطيته 20000 درهم ولا عطيته 300000 درهم، يديرها متقوبه غادي يبدا ديما كيخصو الفلوس. مي هذاك السيد اللي عنده لا نوسيون ولا السيده اللي عندها لا نوسيون ديال جمعيه الفلوس، بو امبورط شحال كتشد، كانت كتربح 2000 درهم في الشهر كتقدر توفر منها 100 درهم، كانت كتربح 5000 درهم توفر منها 500 درهم، 1000 درهم كانت كتربح 10000 درهم تربح كيخصك كتوفر منها. يعني بو امبورط لا سوم اللي كتقبض راه كتوفر. والناس اللي ما كيصوروش، الناس اللي ما كيخبعوش باردون الفلوس، بو امبورط لا سوم اللي كيقبضوا راه ما غاديش يخبعوا الفلوس. غادي ندوز لان اوتر بوين اللي هو تري امبورطون اللي هو السوسيال. الصوره ديال الغوبلي ما درتهاش هكاك، عندها مغزى اي اون فا ليكسبليكي. السوسيال غادي نجي غادي نقول شنو غادي نسول نقول شنو كدير انت بالنسبه لبلادك. يفا ماركي واحد ان طون داغي اون فراكسيون دو سكوند غادي يسكت. كاين ناس واحد اخرين اللي نسولو غادي يقول لك اييه انا كندير السوسيال كنساهم في العمل الجمعوي، سي تري بيان. نقدر نسول مثلا المحامي يجي يقول لي اييه انا بعض الناس اللي ما كيكونوش عندهم الفلوس مواطنين مغاربه كنتعاون معاهم وكنترافع عليهم في القضايا ديالهم فابور، تري بيان. ولكن اوجوردي انا ما عنديش والو، ما عندي لا فلوس، ما عندي لا سافوار، ما عندي لا وقت ما نعطي. نقدر نجي نبدا بالحوايج بازيك بحال مثلا الناس اللي كيلوحوا الزبل في الزنقه، كيشرب في كاس
قهوه ولا الماء ولا شنو كيشرب وكيجيو كيكمشوا كيلوحوا في الزنقه. يعني شنو كيدير؟ كيوسخ البلاد، كيوسخ الوطن ديالو. يعني الا جيت وما بقيتش كنلوح الزبل في الزنقه غادي نجي نقول انا درت ان بروميير با بالنسبه للعمل الجمعوي، راني خدام ولكن انا بوحدي. كاين ان اوتر بوين اللي كنقدر ندير اللي ساهل ونقدر نساهم به كثير في الديفلوبمون ديال البلاد. فاش كنا صغار الناس كاين الناس اللي غادي يعقلوا عليها، فاش كانت الباكيه ديال الوقيد كان مكتوب فيها واحد الميساج مكتوب فيه انكم بتشجيع المنتوج الوطني تساهمون في اقتصاد البلاد. بمعنى واش انا فاش كنمشي نشري كنقلب على ان برودوي ماد ان موروكو صناعه مغربيه، ولا كيخصني لابد يكون على برا باش يعجبني؟ فاش كنشري برودوي ديال على برا راني كنربح الناس ديال هذاك البلاد مع احترامي لجميع البلدان، ولكن فاش كنشري ان برودوي ماد ان موروكو انا راني كنساهم je suis en train de créer des emplois d'une façon indirecte. غادي نشري منتوج مغربي باش غادي نشجع الاقتصاد الوطني، غادي نشري منتوج محلي. غادي تقول لي راه بوتيتر لا كاليتي ني با لا ميم، ولكن باش بغيتي تكون انت كتساهم في السوسيال. الا ما كنتيش كتسمح في حقك واحد شويه سي با غاف، لا كاليتي ني با لا ميم، ولا البرودوي المغربي غلا واحد شويه، فهذاك الغلا غادي نعتبرها انا صدقه وغادي نعتبرها داخله في العمل اسوسياتيف. غادي ندوز لا فامي، درت التصويره ديال لا فامي ديال عائله مغربيه، الناس ديال جدودنا. مالوغوزمون حنا هاد لا نوسيون ديال لا فامي غاداو كتنقص، غاداو كتفلت لينا بين يدينا. لا فامي سي ايبر امبورطون. الا كنت انا اب كيخصني نقول واش انا هذوك الوليدات اللي عندي واش انا ايدول ديالهم، واش انا كنتهلا فيهم مزيان. الا كنت زوج غادي نجي وغادي نقول واش ديك المراه اللي عندي واش انا كنعاملها مزيان، واش العلاقه ديالي كزوج مزيانه. الا كنت ابن وعندي والدين غادي نقول شنو هي العلاقه ديالي بيني وبين هذوك الوالدين هما الاولين، سي ايبر امبورطون. غادي نجي نشوف خوتي ولاد عمامي، غادي ندور بكاع لونطوراج ديالي فاميليال، وغادي نشوف واش انا افيكتيفمون عندي كندير شي حوايج زوينين او لا. من بعد ندوز للسبيريتوال، ايبر امبورطون. سبيريتوال بالنسبه لينا حنا سي با امبورط الديانه ديالك، ولكن بالنسبه لنا حنا كمغاربه حنا في بلد اسلامي غادي نجي نشوف في العلاقه بيني وبين سيدي ربي واش هذوك الاركان واش الركائز ديال الدين واش انا كنديرها ولا بعيد كل البعد. سا اوسي سي ايبر امبورطون. لا سونتي ايت ان سوجي حتى هو مهم. انا اللي كنهضر معكم جي ان انورم ترافاي افير دون سو سونس. شنو هي لا سونتي؟ واش الماكله اللي كنعطي للجسد ديالي زوينه ولا كنعطيه تخربيق وكنعطيه لي فاست فود وكنعطيه واش انا كنحترم الجسد ديالي. باغ اكزومبل الا كان شي واحد ديابيتيك واش كيحترم المرض ديالو ولا ما كيتسوقش ليه وكيشرب المرضى وكياكل السكر اليز. شي واحد فيه الدقه يسون فو وينامون كيمي قالوا يعني اون دوا ريسبكتي لو كور ديالنا. سا اوسي سي ايبر امبورطون. لو ديفلوبمون بيرسونيل باغ اكزومبل هذا البودكاست داخل في الديفلوبمون بيرسونيل. واش انا ديما كنقلب في دماغي كنحاول نخرج من لا زون دو كونفور ديالي ونقلب على حوايج واحد اخرين جداد او لا je stagne. Et le dernier point c'est le moi. Le moi هو انا واش انا مغلي في راسي، واش انا كندير الحوايج اللي كيعجبوني او لا. ce qu'on appelle la notion de plaisir. Est-ce que je me fais plaisir حتى هي il est hyper importante. alors باش غادي ينفعونا هاد لي دومين، باش غادي ينفعونا هاد التساؤلات، غادي يخليو تكون عندنا اون كارتوغرافي اون ايماج كومبليت على فين واصلين في كل مستوى وشنو هما الحوايج اللي كيخصني نخدم عليهم وفين جو دوا كاناليزي مون ايفور pour bien comprendre la route de la vie. la route de la vie كتكون بحال هذا الشكل. الا لاحظتوا معايا هنا كاين دي تري من 1 حتى ل 10 في كل دومين كيخصني نقط راسي sur une échelle de 1 sur 10. كيفاش باش نعاونكم؟ نقبط مثلا الكوتي فاميليال، غنشد ورقه وستيلو وغادي ندير ليطا اكطويل فين انا واصل، ولكن ما تجيش ديرها فراكسيون دو سكوند. tu dois être concentré. كيخصك تعطيها الوقت وكيخصك تكون عندك واحد لو كريتيك. tu dois le faire d'une façon critique. ومن بعد نجي باش غادي نكتب pour que ça soit parfait. شنو كيخصني ندير باش تكون العلاقه ديالي فاميليال بارفيت؟ شنو كيخصني ندير؟ شنو ناقصها؟ ونجي وندير ان سول بوين que j'ai envie d'améliorer. غادي نعطي ان اكزامبل تري سامبل.
عندي والدي عايشين معايا في نفس المدينه كنمشي كنطلع عليهم اون فوا باغ موا نجي نقول اون فوا باغ موا سي بو نقدر نديفلوبي دو فوا باغ موا سي ريان سي ان اوبجيكتيف كي تري فاسيل تري سامبل اتينيابل نجي ونكتبو اون فوا كنسالي هاد ليطاب كندوز لواحد ليطاب وحده اخرى هي كيخصني ننقط راسي في هاد ليطا اكطويل فهاد الحوايج اللي كتبت بارابور لهاد الشيء كامل شحال واصل لو كان هنايا نقطت راسي 4 على 10 كنرجع لاغو د لافي وكنرسم هنايا ان تري بانني واصل 4 على 10 جو في لا ميم شوز بالنسبه لو موا مثلا لو موا ايتا اكطويل جو سي با عزيز عليا الصيد كنمشي كنصيد عزيز عليا لي زيشيك عزيز عليا الموسيقى اسكو جو مو في بليزير وشنو هما الحوايج اللي ناقصني بور كو سا سوا بارفي وكنجي عاوتاني اي جو دون اون نوت فهاد لو كا اون نوتي هاد السيت 7 على 10 غادي يجي لو موا وغادي يدير 7 على 10 من بعد لو كوتي بروفيسيونيل ومن بعد غادي يدوز على كاع لي دومين 8 ديال لي دومين بيان دابا حنا سالينا ولقطنا شنو هي ليطاب سويفونت هي كيفاش غادي نحللوا هاد النتائج اللي كاينين قدامنا هنا جي با بوزوان ديتر ني ان جيني ني ان كوتش بور سافوار كو هاد لو مسيو عنده un travail à faire en termes de santé. La priorité dialo il y a sa santé. Il a un effort à faire. Bra dire un travail, bra un plan d'action qui reçu dire هنا. علاش؟ هنا c'est la note اللي ناقصه في جميع لي دومين. لا جيستيون فينانسيير مزيان، لو موا مزيان، راه يقدر ينقص شويه من هنا وينقص شويه من هنا سي با غاف. علاش هي سميتها لا رود لا في؟ سا اوسي سي ايبر امبورطون. لا رود لا في لان كيخصها الدور باش الحاجه تمشي لقدام كيخصها تكون بحال الشكل ديال الرويضه كيخصها الدور. هنا الا كانت عندي الرويضه ديالها بحال هذا الشكل ما تدورش مزيان. لوبجيكتيف ديالي شنو هو نكون نحقق ان ايكيليبر ما بين هاد الثمانيه ديال لي دومين ونقطهم كاملهم بحال سي با غاف الا نقصت من هنا باش نزيد لهنا ولا نقص من هنا من لو موا باش نزيد لهنا سي با غاف ولكن المهم هو نحاول نحقق ان ايكيليبر في لي دومين 8 بزاف ديال الناس كنلاحظوهم في لونتوراج ديالنا شوف كتلقى شي واحد مثلا سور الكوتي بروفيسيونيل 10 على 10 ولكن كتلقاه مضيع حوايج واحد اخرين بيتيتر سا فامي بيتيتر سوسيال peut-être spirituel on sait pas كتلقى شي واحد مثلا في spirituel 10 على 10 ولكن الا كنتي في spirituel 10 على 10 راه peut-être مضيع حوايج واحد اخرين développement personnel peut-être ta santé peut-être ta famille on sait pas et du coup c'est quoi la réussite la réussite هو يكون عندي ان équilibre ما بين 8 ديال لي دومين bien alors غادي ندوزو لواحد لو بوين واحد اخر اللي حتى هو مهم جدا اللي غادي نجي وغادي نشوف إلا لاحظتوا معايا هنا في هذا الربعة سي انتيريور سي بارابور ا موا عندهم علاقة بيا أنا كو بيا أنا وهادو عندهم علاقة بالعالم الخارجي il dépend ديال العالم الخارجي هاد الربعة اللي هنا سي انتيريور وهاد الربعة اللي هنا يسون اكستيريور هنا ان شاء الله لا بروشين فوا غادي نهضروا على سكون ابل لانتيليجونس ايموسيونيل او الذكاء العاطفي وفوسط الذكاء العاطفي كاين جوج ديال الذكاءات مهمين اللي هو الانتر بيرسونيل والانترا بيرسونيل كيفاش انايا داير بيني وبين راسي لان هذا سي ان ديالوج انترن بينك وبين راسك وهذا سي ان ديالوج اكسترن بينك وبين الاخر جيسبر كو البودكاست ديال اليوم كان انتريسون لوبجيكتيف ديالو هو تعرف في لي 8 ديال لي دومين المهمين راسك فين واصل وتحاول دير ان بلان داكسيون تحاول تخدم عليه. جو vous remercie encore une fois. Merci de partager le podcast ou à très bientôt, Inch'Allah.